السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في الفقرة الثالثة اللي هي لا فونكسيون ديريفي واليوتيليتي ديالها باش نلقاو طابلو دو فارياسيون. ندوزو ليكزارسيس الثاني إن شاء الله في السلسلة الثانية اللي هو تيقول لك étudier le sens de variation de la fonction puis déterminer tableau de variation من بعد ما نديرو الدومين ديفينيسيون ديالنا ونكالكوليو لي ليميت أو بور. خديت دي زيكزامبل سامبل باش نتولفو من بعد غنزيدو نطلعو شوية النيفو حاليا تنشرحوا للدراري كيفاش نتعاملوا مع لا فونكسيون ديريفي. اول حاجه الدومين دو ديفينيسيون. دابا ندير حلقه خاصه بالدومين دو ديفينيسيون دو فونكسيون. الدومين دو ديفينيسيون اللي هو ار، حيت هذه فونكسيون بولينوم ما فيها لا جذر لا مقام حتى شي حاجه. كاين اللي يقول لي استاذ هنا مقام، انا المقام راه فيه الاعداد، تنهضر على لي فاريابل اللي هما اكس وشنو فيهم، ما فيهم حتى شي حاجه. دونك هذا معروف هذه سي اون فونكسيون بولينوم. الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار. Les bornes ديالي هما من moins l'infini plus l'infini. Les bornes هما les limites ont moins l'infini ont plus l'infini. غنحسبوا لي ليميت عافاكم. ليميت x تنفير plus l'infini ديال f de x تتساوي هي ليميت x تنفير plus l'infini. هذه فونكسيون بولينوم. شنو قلنا؟ تناخذوا ملي تكون عندي بولينوم في الانفيني تناخذوا لا بلو غرون دوغري 2 sur 3 x à la puissance 3 وهنا plus l'infini à la puissance 3 هي plus l'infini مضروبه sur 3 égale plus l'infini. Alors la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x تساوي plus l'infini. لي ليميت مهمين بزاف عافاكم، راه شفتوا لي ليميت خدمنا بهم الديريفابيليتي، لي ليميت نخدموا بهم لي برونش انفيني في الفقره في الدرس الجاي. دونك الله يرضي عليكم اللي ما عندوش مع لي ليميت يحاول يخدمهم. انا حاولت نكمل على الدرس فين وقفت مع الوليدات ديالي، بغيتو نعاود نرجع لي ليميت ما عنديش المشكل. ليميت x tend vers le moins l'infini تاهي غناخدو لا بلو غرون دوغري x à la puissance 3 دونك عندي البويسونس بير دونك غتبقى موان انفيني دونك مضروبه في 2 sur 3 دونك غتبقى موان انفيني. هادي ليميت بون ديالي وانتوما تشوفوا علاش حسبت لي ليميت فين غنحتاجهم. غنحتاجهم في طابلو د فارياسيون باش نعمر الطابلو ديالي. انا حسبت لي ليميت و الدومين ديفينيسيون لي ليميت او بون. دوزيام ايتاب غنمشيو نكالكوليو la fonction dérivée, donc quel que soit x appartient à r, on va f' de x, il y a la dérivée d'elle 2 sur 3 x à la puissance 3 moins 1 demi x au carré moins 6x plus 1 prime. La dérivée d'elle f' de x, on a 2 sur 3, je prends x à la puissance 3, donc il y a 3x au carré moins 1 demi, je prends fois 2x moins la dérivée d'elle 6x. Il y a 6, la dérivée de 1 c'est 0. On va simplifier par 3 et par 2. Donc 2x carré moins x moins 6. Et voilà, on a trouvé la fonction dérivée. Alors, on a cette la fonction dérivée. On vient de maîtriser comment calculer la fonction dérivée. Donc d'abord, c'est l'étape الجاية هو comment étudier le signe. Donc هنا هذا le signe باين ما فيش شي حاجة اللي صعيبة. Le signe ديالنا هذه بولينوم دوزيام دوغري. بولينوم دوزيام دوغري ما عندناش شي حل اخر من غير اننا نديرو دلتا. دونك نديرو دلتا بلس 2 دونك موان 1 au carré موان 4 فوا موان 6 فوا 2 دونك دلتا تتساوي هي 4 في 2 8 8 في 6 48 مع 1 هي 49. دلتا بوزيتيف. Les solutions x1 et au moins p, il y a 1 moins racine de 49 sur 2 fois a. x2, il y a 1 plus 7, donc 2 fois 2. Donc x1 il y a moins 6 sur 4, il y a moins 3 sur 2. Ou x2 8 sur 4 sur ici c'est très bien. Alors انا لقيت لي سوليوشن ديالي. دونك دابا نقدر ندير لو سين. دونك لو سين ديالي كيجيني عفاكم نتابعوا معايا موان انفيني بلس انفيني. هنا غنحطهم بالترتيب موان 3 سور 2 هنا 2 اف بريم سانول في هاد لي دو بوين. سين دو ا سين دو ا هنا موان سين دو ا عندي بوزيتيف دونك بلس موان. هادي هي اف بريم دو اكس وهنا لا فارياسيون دا فونكسيون. قلنا لك اف بريم بوزيتيف دونك اف غتكون كروسون، اف بريم نيجاتيف اف ديكروسون، انا اف
كونستانت. ليميت بلوس انفيني لقينا بلوس انفيني، ليميت موان انفيني لقينا موان انفيني. وهنا غنحسبوا ليماج ديال موان 3 سور 2 وهنا ليماج ديال 2. دونك هنا هذه هي لا فارياسيون د لا فونكسيون، يعني فهاد الانترفال هذا لا فونكسيون تطلع، فهاد الانترفال تهبط، فهاد الانترفال هذا حتى هي طالعه من اف دو 2 حتى بلوس انفيني. نمشيو نحسبوا اف ديال 2، شوفوا شنو غتعطيكم. و اف ديال موان 3 سور 2 دونك كالكولاتريس ما غاديش تلقاو فيها مشكل. ايوا ردوا البال الحساب شي شويه حيت مهم. دونك هنا حسبنا الطابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. نمشيو نشوفوا لا فونكسيون الثانيه، شنو عطاوني في لا فونكسيون الثانيه. لا فونكسيون الثانيه اف دو اكس. بالنسبه لا فونكسيون الثالثه غنخليها لكم تصايبوها وتصيفطوها لي باغ واتساب ونشوف واش فهمتوا هادشي اللي قلت ونصحح لكم الاخطاء ديالكم، ما عنديش المشكل. الوغ نديرو دومين ديفينيسيون من الاول، نتاكدوا من لا فونكسيون هي اكس موان 5 على اكس بلس 2. دونك دومين ديفينيسيون عندنا الدينوميناتور، ما الدينوميناتور عفاكم خاص تكون الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو و سا نول با، c'est-à-dire x différent de moins 2. قراو معايا x appartient à r كامله sauf moins 2. كيفاش نكتبوها عفاكم؟ هذه r sauf moins 2 ولا privé de moins 2. سو فورم انترفال عفاكم هي من موان انفيني ل موان 2 union موان 2 بلس انفيني. تنخرج غير موان 2 ديالي. هنا لي ليميت او بورن عندي شكون هما دائما لي بورن هما الانترفال الحلولي. هنا بلس انفيني موان انفيني، موان 2 ا دروات موان 2 ا غوش. دونك هادو كاملين خصني نحسب الليميت ديالهم. نحسبوها عفاكم الليميت، ليميت اكس تنفير بلس انفيني ديال اف دو اكس هي ليميت اكس تنفير بلس انفيني ديال اكس موان 5 على اكس بلس 2. غير عليكم من يكون عندي بولينوم على بولينوم في بلس انفيني تناخذ لا بلو غروند دوغري سور لا بلو غروند دوغري، الوغ ليميت بلس انفيني ديال اكس على اكس ايغال. دونك ليميت اكس تنفير بلس انفيني ديال اف دو اكس ايغال 1. حتى في موان انفيني غناخذوا اكبر اوس على اكبر اوس تعطيني اكس على اكس تعطيني 1. دونك بلا ما نعاود نحسبها شنو ندير؟ تنجي نكتب ليه هنايا لا فالور ابسولي، ملي تحط ليه هنا لا فالور ابسولي تنفير بلس انفيني عطاتني 1، يعني ان النتيجه في بلس انفيني في موان انفيني غتعطيني 1. متفقين معايا؟ دونك بلا ما نعاود الحساب ديال هادشي هذا بنفس الطريقه التكرار غتخرج ليا ميم ريزولطا. حيت ملي درنا بلو غروند دوغري سور بلو غروند دوغري عطاتني واحد لا فونكسيون واحد اللي نو ديبون با دو اكس، يعني كون كان ديبون دو اكس غنفرق بلس انفيني بوحدو وموان انفيني بوحدو. دونك ملي عطاتني واحد انت نخدم بعقلي انا في موان انفيني نحسب ناخذ اكبر اوس على اكبر اوس اكس على اكس هي تعطيني واحد بلا ما نعاود نحسبها جوج المرات. درت لا فالور ابسولي هنا وهنا هما غيفهموا راسهم، هادي عندنا في الرياضيات هما غيفهموا ان لا فالور ابسولي تعني في بلس انفيني وموان انفيني غتخرج ليا ميم ريزولت. الوغ نمشيو نكملوا عفاكم بالنسبه لي ليميت ا غوش ا دروات. دونك ليميت ا غوش ا دروات عفاكم حتى هما خصني نكون ضابطهم نطرو هادشي. ليميت اكس تنفير موان 2 بلس ديال اف دو اكس ا دروات هي ليميت اكس تنفير موان 2 بلس ديال اكس بلس موان 5 سور اكس موان 2 متفقين. اكس بلس 2 باردون هي موان 2 موان 5 هي موان 7. هادشي راه باش نكتبوش عفاكم سور زيرو. دونك كاين دو ميثود، سوا نلقى الطابلو تسين ديال هادشي سوا ندير لونكادرمون. شنو معنيت اكس تنفير موان 2 بلس يعني اكس سوبيريور ا موان 2. الا جبت موان 2 هنا يعني اكس بلس 2 سوبيريور ا زيرو، يعني هادشي هذا بوزيتيف يعني غيكون زيرو بلس موان 7 سور زيرو بلس عفاكم اللي هي موان انفيني. الوغ ليميت اكس تنفير موان 2 بلس اف دو اكس تساوي ليا موان انفيني. كاين اللي يقول لي استاذ هاد موان علاش عرفتيها عدد على زيرو تيعطيني لانفيني واش نشوف الاشارات موان على بلس هي موان دونك موان لانفيني. وحنا نتاكدوا من طابلو فارياسيون في هاد القضيه هادي. وغنمشيو نحسبوا دابا ليميت ا دوت ا غوش ديال موان 2 هي ليميت اكس تنفير موان 2 موان ديال اف دو اكس هي ليميت اكس تنفير موان 2 موان ديال اش ديال اكس موان 5 سور اكس بلس 2 بريم اللي هي باردون ماشي بريم هي موان 7 سور 0 غنعوضو هي موان 2 اكس
inférieur à moins 2 يعني x plus 2 inférieur à 0 يعني moins 7 على 0 moins il y a plus l'infini. Donc بقات لنا moins 7 على 0 moins يعني plus l'infini. Ok, donc limite de moins هي f de x تعطيني plus l'infini. انا اضطرت الليميت ديالي شنو عطاتني. شنو بقى لي دابا غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب لا فونكسيون ديريفي. دونك كيل كو سوا x appartient à r sauf moins 2. غنمشي نحسبوا f prime de x باش نلقاو طابلو de variation. Donc il y a x plus 5 pardon x moins 5 sur x plus 2 prime. u على v قاعدة u على v الدراري. Donc u على v هي u prime v moins v prime u على v au carré. هذه u على v. alors f prime de x تتساوي u على v طبقوها فاكم. donc هي x moins 5 prime fois x plus 2 moins x plus 2 prime fois x moins 5 sur x plus 2 au carré. alors f prime de x تتساوي لا ديريفي x واحد لا ديريفي 5 0 دونك كتبقى x plus 2 moins لا ديريفي ديال x واحد لا ديريفي ديال 2 0 كتبقى ليا x moins 5 sur x plus 2 au carré. هي x plus 2 moins x plus 5 sur x plus 2 au carré. alors f prime de x تتساوي مشات هذه 2 plus 5 c'est 7 sur x plus 2 au carré. هنا نجي نديرو سين ديال هادشي هذا. عندنا الدينوميناتور فيه الاو كاري بوزيتيف هذا بوزيتيف يعني هادشي اللي كامل بوزيتيف. الوغ لا فونكسيون ديالي كامله راه كرواسون. مي الطابلو دو فارياسيون ناخد البال اول حاجه ندير نحط دومين ديفينيسيون. دومين ديفينيسيون موان انفيني بلس انفيني ولكن بريفي دو موان 2 سيتادير ان موان 2 نادمي با اون ايماج يعني انا نطلع بجوج خطوط متفقين. مالغري انا لقيناها بوزيتيف يعني لا فونكسيون croissante انا f prime de x انا f de x متفقين. ليميت في موان انفيني لقينا واحد. ليميت في موان 2 ا دروات ا غوش عفوا موان 2 ا غوش موان 2 ا غوش لقينا بلس انفيني سي نورمال. اطلع من واحد حتى بلس انفيني مزيان. تصور معايا خرج لي مول انفيني هنا من واحد حتى المول انفيني طالع على المول انفيني. المول انفيني راه نهبطوا لعندو ماشي تنطلعوا لعندو. موان 2 موان لقينا هاي موان 2 بلس باردون ادروات عندي بلس انفيني وهنا لقينا واحد يعني باردون شنو بلس انفيني لقينا موان انفيني هي موان انفيني. دونك من موان انفيني طالع الواحد هذه اكسبتابل. دونك هنا تيكون طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون ديالي. نتمنى نكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا. عرفنا كيفاش نديروا طابلو دو فارياسيون. بالنسبه للتروازيام اكزومبل وليكزارسيس 3 نتسناكم تصيفطوا ليا عاد ندير الفيديو ديال ليكزارسيس 3 ان شاء الله باش اونطامي اون نوتر سيري ان شاء الله في ديريفابيليتي. نتمنى تكونوا باش تقراو في داركم مزيان دايرين البروغرام كما اتفقنا. حنا معكم هنا ان شاء الله تيفوت هادشي. الى اللقاء نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.